يعني كيف تريد مني أنا كعراقي أن أؤمن بأن هذه الميليشيات في العراق وميليشيات حزب الله والإيرانيين يساندون القضية الفلسطينية، وأنا شاهد حي كنت من الذين ينقلون الفلسطينيين في عام 2003 وبداية 2004 من بغداد. في بغداد وحدها 500 ألف فلسطيني تم تمليكهم دور وشقق سكنية يمتلكونها إلى هذه اللحظة ويسكنون فيها بشوارع بغداد الفارهة، ليست مخيمات، وبالتالي كانوا أسيادا في مناطقهم في البلديات. احفظ مني هذا الشيء. شارع فلسطين في حيفا وحتى سميت حيفا على سكن الفلسطينيين فيها. هذا شارع كبير في بغداد. حسن نصر الله حزب الله وجماعة جيش المهدي والآن الميليشيات الحشد والإيرانيين قتلوهم يا أخي، قتلوا 50 ألف في أقل من شهر، 50 ألف واحد. هناك مقاطع موجودة على اليوتيوب بثوها هم هؤلاء نفسهم وهم يتفاخرون في كيفية يأتون رجال الدين الفلسطينيين إلى بعض المعممين الذين الآن يترأسون هذه الميليشيات يطلبون منهم الكف عن قتل الفلسطينيين ويقولون لهم خلاص سنكف عن قتل الفلسطينيين، وعندما يخرجون يقتلونهم بأبشع القتل ومنهم إمام وخطيب فلسطيني. هؤلاء هجروهم وأخذوا ديارهم. الآن هذه الميليشيات التي تدعي أنها تريد مقاومة الكيان الصهيوني أو تساند القضية الفلسطينية، والله العظيم ليس تجنيا. يسكنون في منازل الفلسطينيين في شارع فلسطين. واسألوا الآن أي واحد مختص، ادخل على السوشيال ميديا واسأل أهالي بغداد الآن من يتواجد في شارع فلسطين. أقول لك الميليشيا الفلانية، ميليشيا حزب الله وميليشيا النجباء وغيرها تتواجد في شارع فلسطين. طيب وهذه أملاك الفلسطينيين يحتلونها هؤلاء. هل تريد الآن بعد القتل بالفلسطينيين وعيشوهم في خيم ما بين الحد السوري والعراقي والأردني 500 ألف شخص، ليس 1000 ولا 2000، هل تريد مني الآن يعني أصدق أن هؤلاء يدافعون عن فلسطين؟ هؤلاء يا سيدي يريدون أن يمسحوا عارهم ومعاونتهم للاحتلال وجريمتهم في قتل العراقيين والسوريين واليمنيين واللبنانيين وتجارتهم المخدرات. وهذا العار الذي التحقوا بالمشروع الإيراني يريدون بالقضية الفلسطينية أن يمسحوا عارهم. لماذا قتلوا الفلسطينيين في بغداد بعد 2003؟ والقضية فقط إعلامية على السوشيال ميديا.